فاكرين حكاية الثعلب المكار؟ تخيل إن عندنا الخلايا المكارة. دكتور أسامة، إزاي خلايا السرطان بتخدع المناعة؟ جهاز المناعة بطبيعته عنده وظيفة أساسية. أي خلية غريبة أو مش طبيعية تظهر في الجسم هو بيراقبها ويحاول يهاجمها ويدمرها. لكن الخلايا السرطانية للأسف مش عدو عادي، دي عندها حيل تخليها تهرب من جهاز المناعة. أحيانا تغير في جيناتها فتخلي نفسها مش واضحة قدام المناعة، كأنها لابسة طاقية الإخفاء، أو تفرز بروتينات توقف نشاط الخلايا المناعية، يعني تعطل سلاح المقاومة نفسه، أو تغير في الخلايا اللي حواليها فتضعف استجابة المناعة، كأنها بتضحك عليهم وتخليهم يشتغلوا لصالحها. يا ترى العلاج المناعي بيساعدنا إزاي نتغلب على الخلايا المكارة دي؟ تابعوا الحلقة الكاملة على يوتيوب وانتظروا الحلقات القادمة مع سمير وأسامة. يا ترى العلاج المناعي بيساعد الجيش بتاعنا إزاي؟ تابع الحلقة الكاملة على يوتيوب عشان تعرف آخر تفاصيل المعركة.